هنعمل طريقه رز لذيذه كده. ده حمص طبيخ اهو، بيبقى متفصص كده شبه اللي احنا بناكله عند المقله، ومتفصص كده، واحنا بنجيبه نسلقه سلقه صغيره مش سلقه كبيره، تمام؟ انا عندي هنا، بص بقى للرز اللي انا هعمله الحلو ده، عندي رز والحمص ده مسلوق يا دوبك غلوه واحده بس وصفيته، عندي طماطم مفرومه، بصل مفروم، ومعلقه صلصه ومكعب مرق. خلاص الرز ده انا ممكن اعمله بطريقتين. يعني ايه؟ انت عملت لنا شغلانه، انا لسه هقطع طماطم واقطع بصل واجيب صلصه، ايه ده كله ده؟ انا عايزه منه شويه رز وخلاص. عادي انا ممكن اخد الرز والحمص بس، بس كاني عامله رز بالشعريه، بقى رز بالحمص، ولكن انا عايزه ادلعه، يعني عايزه لو انا هاكله حاف انا مبسوطه منه، مش عايز زي الكشري كده، زي الكشري مش عايز حاجه جنبيه تاني، هو طعمه حلو كده، فبحليله طعمه وبزيده قيمه غذائيه بايه؟ بصلايه، وايه اللي يديله تضيف له حلاوه؟ طماطمايه، طب ممكن اديله شويه لون احمر، صلصه، مش عايزه لون احمر بلاش، ايه كمان يحلي طعمه؟ مكعب مرق، شويه شوربه، كل ده بيخلي الايه؟ يخلي الرز احلى واحلى. فانا هنا ايه؟ ادي الحله كده بشويه زيت او سمنه، هروح واخده زي ما قلت لكم. لو انا طيب، انا هوريك طبعا هالطريقه الاول دلوقتي انا هعملها، وهقول لك لو انا عايزاها بالحمص بس. فانا هاخد هنا بصلايه اشوحها كده في حبه الزيت اللي انا هعمل فيهم الرز، مع شويه ملح، تمام، اغلي ميه. انا كده بس باخد البصلايه اهو، اديها بس شويه طراوه كده مش هغير لونها. الحمص ده مغلي غلوه، مغلي غلوه مش ني، عشان هو بيبقى ناشف، يا اما منقوع، مثلا منقوع 3 4 ساعات ماشي هيبقى حلو برضو، انما ده مغلي غلوه اهو، عشان لو كان لسه جت ما عملتش، بص بيتكسف ايديك كده، ايه عادي اهو انه يبقى ناشف شويه. هاخد هنا مثلا كوبايه من الحمص ده، كوبايتين من الرز، مكعب مرق، شويه ايه، خلي بالك بقى من الملح، انا هحط ملح، هو لا مش هحط ملح خالص، انا حاطه ملح على البصل وحطيت مكعب مرق، فكده حلو جدا كفايه قوي. ماشي، هحط بقى ميه مغليه اغطي بيها ايه الرز، واعلى منه سنه، بسم الله. بصوا كده اهو، غطيت وفوق بشويه. لو انا عايزه اخليه احمر هحط صلصه من دلوقتي، اهو اختيار بالنسبه لكم، لو انا عايزه احمر هحط صلصه من دلوقتي، مش عايزه احمر ما احطش، انا هخليه بسيط كده يعني حلاوته تلونه بسيطه، معلقه صلصه صغيره كده معايا، مش عايزه بلاش اهو، هيقعد شويه كمان صغيرين، هنزل عليها الطماطم المفرومه عشان تديها طعم حلو كده كانك بتاكلي معاها سلطه. واسيبها يا دوبك يعني قولي 10 دقائق بالكتير، لسه يعني هي اتشربت بس لسه ناقصه سنه سوى، يعني الرز لسه ناشفه شويه، فهسيبها على نار هاديه 10 دقائق واحط عليها. خلاص